السلام عليكم. الجدول هذا يمثل لي فونت منسيال، المبيعات الشهرية المرتبطة بربعة ديال المنتوجات: لي زامبريمونت، لي سكانير، فوتوكوبيوز اي لي موديل. كما تلاحظوا عندنا مجموعة ديال القيم، يعني لا كونتيتي دي فونت، لو توتال، لا مويان، ماكسيموم، مينيموم، et le total en pourcentage. الهدف من هذا التطبيق هو معرفة كيفية استعمال وتضيف الدوال الاعتيادية المرتبطة بالجمع والمعدل، وإيجاد أكبر قيمة وإيجاد أصغر قيمة. لو توتال بصفة عامة يمكننا نحسبوه انطلاقا بإن فورميل نقدو نكتبوها بلا ريفيرونس. أول حاجة تساوي، عطاتنا هنا نتيجة ديال دياز، وسبق أن نشرنا لهذا المشكل هذا وقلنا ضروري من تمديد العمود، يعني augmenter la largeur de la colonne. Donc pour augmenter la largeur de la colonne نتبعو الطريقة الآتية باستعمال فقط لا سوري، كليكي et glisser à droite. Donc voilà, donc نستعملو la notion de la recopie comme ça. Très bien. Voilà, هي النتيجة عندنا فورميل تساوي بي 6 زائد سي 6 زائد دي 6 أو زائد او 6. يعني هنا استعملنا ان فورميل ماتيماتيك. الآن إلا بغينا نستعملو عوض لي فورميل ماتيماتيك يمكننا نستعملو الدوال. يعني الدوال بحال الدوال الرياضية، يمكننا كذلك نستعملو دوال، وكل دالة كما سبق أن أشرنا أن لها دور خاص في برنامج إكسل، يعني ستقوم بواحد الوظيفة. دونك لا فونكسيون عندها وظيفة مرتبطة بها. دونك لا ميثود، كليكي على هذاك لو بوطون if de x insérer une fonction. دونك تعطينا هاد لا فونيتر pour insérer une fonction، وكاينين بزاف ديال لي فونكسيون، ولكن هي par défaut تعطيني les dernières utilisées، c'est-à-dire les dernières fonctions utilisées. كل فونكسيون باش نكليكي على فونكسيون مثلا ABS تلاحظوا بأن عندها واحد يعني ديسكريبسيون ديالها. بإمكاننا نختارو لا بارتيغولونت somme. دونك somme هي ستقوم بعملية الجمع، le total ou bien la somme. نديرو tout، je clique على une fonction وتنديرو s de la fonction somme. Donc somme, calculer la somme des nombres dans une plage de cellules. Donc je sélectionne la fonction. Après je clique OK. Donc la fenêtre هذه تعطينا argument de la fonction. يعني شنو غادي تحسب لينا هاد لا فونكسيون؟ لا بلاج دي سيلول غادي نخدمو عليها. سنسيليكسيوني تضليل لا بلاج سيلول ب3 ب5 جوج النقاط أو 5. أوكي. دونك تعطينا نفس النتيجة اللي ضفنا في لا فورمول. دونك تساوي ضروري من رمز تساوي قبل، سواء دالة أو عبارة رياضية فورمول. دونك تساوي صوم ب5 جوج النقاط أو 5 بين قوسين. نستعملو لا غوكوبي، فوالا نفس النتائج. دونك بنفس الطريقة تنحسبو يعني المبيعات السنوية. Donc insérer une fonction ou bien le symbole sigma somme. Le symbole sigma et je clique sur la commande ou bien l'action somme. Donc on m'a dit les fonctions usuelles, autre fonction si vous voulez. Donc insérer une fonction. Donc on symbole somme, somme. Donc sigma somme. Je clique. Automatiquement la fonction sélectionne
يعني هاديك لي فالور اللي غادي تكتب، ولكن ضروري من سيليكسيون مانيوال. فوالا تري بيان. la recopie de la formule pour faciliter la tâche. la moyenne بنفس الطريقة أو بطريقة أخرى. donc formule. donc la moyenne متجاوزة في مجموع plus fonction وبالضبط في statistique. moyenne statistique groupe statistique plus de fonctions. l'onglet formule en moyenne. ok. donc la sélection من P5 حتى P17. donc il y a une sélection اللي هي خاطئة. donc ضروري أنني نعاود نجدد لا sélection. كي كاين P5 جوج نقاط P16. donc je valide هاد la formule la fonction après la recopie de la formule. من بعد maximum بنفس الطريقة statistique et max. donc عطاتني اون بلاج دو سيلول فيها سيلول وحده. donc ضروري باش نراقب لا بلاج دو سيلول ديال كل فونكسيون باش ما نحسبش واحد لا بلاج اللي هي خاطئه. donc لي زامبريمونط فقط دوك المربعات الملونه باللون الابيض مثلا. et تستعمل لا recopie de la formule كطريقه لتسهيل عمليه الحساب. plus de fonctions statistiques min sélectionner et glisser. voilà. ok. ou bien valider. ok. donc la recopie de la formule. donc قالت لنا اخر حاجه اللي هي لو توتال en pourcentage اللي غادي يكون هو يساوي le total des prix unitaires divisé sur le total principal يساوي le total P17 مقسوم على F17. le total des ventes des imprimantes مقسوم على le total global. donc on a atteint 0 0 0. donc problème des fonctions. donc F17. donc حنا في نفس السطر اللي هو 17 ولكن ماشي في نفس اللين يعني سنزيدو دولار قبل F. donc 100% يعني النسبة المئوية هي النسبة صحيحة.